Alors البنات، ما صورت لكم والو اليوم مع الاسف. كما شفتوا معايا، حمزة صب على ال clinique لان ايناس تغدات la cheville ديالها، ماشي اليوم، البارح. نقول لكم شنو وقع. Alors البارح ايناس كان عندها الرياضه، d'accord؟ بلي كان عندها الرياضه، شوف كانوا كيلعبوا، شنو تلوت ليها رجلها، وهي تقولها la maîtresse، ال professeur ديالها ديال الرياضه، قالت ليها راه تلوات ليها رجلي. قالت لي ومع ذلك ماما قالت لي allez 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 allez، on court، on court، on court. قالت لي يا ماما اضطريت نجري، ما insistيش عليها، ما قديش نقول ليها، راكم عارفين دراري قدام les enfants. قالت لي ما قديش نقول ليها لا راه ما نقدرش نجري، وهي دارت هذيك القضيه، فهمت؟ ديك اللي كنقولوا الدراري ما كنتيقوهمش، ديال ما كنتيقوهمش، نوضي قاعدة جري، نوضي جري جري جري. قالت لي وجريت، وفعلا بلي شفتها انا البارح، بلي جات شفتها تنفخت ليها والبنت ما قداش تحطها. مستها ليها بهذيك Voltarine ودرت ليها واحد، قلت لكم درت ليها ال Voltarine، وحمزة مشى لل pharmacien خدا ليها واحد الباندا. ايوا قلت c'est bon، راه واقيلا اليوم راه تصبح مزيان. Au contraire، اليوم صبحت مقوفله مزيان، ما قدرتش تمشي بها. لبست حوايج داكشي، قلت لها راه واش ممكن زعما تمشي؟ بانت لي البنت ما قدرتش تمشي ليها. المهم انا البارح درت الادارة ديال l'école واحد الايميل مرشح مرشح مشحر. قلت لها ال prof ديال sport الا n'a pas le droit، ما تثقش بها. قلت لها دابا خرجت عليها البنت، راه رجلها ما قادراش تحطها، غنديوها la clinique. المهم درت لهم واحد الايميل مشحر البارح. عيطوا لي اليوم مع الصباح، قالوا لي راه شفنا الايميل ديالك، كنعتذروا منك، ايناس شفناها ما جاتش، شنو المشكل؟ قلت لها ايناس راه ما جاتش، خصها ضروري تمشي لل clinique باش نشوفوا رجلها شنو عندها، راه ما قادراش تحطها. OK، اعتذروا، هذا خصكم دوزوا عندنا، حنا غنعطيكم واحد الورقة باش ما تخلصوا والو، c'est comme يعني l'école اللي كتخلص هادشي. ايوا وقلتها لها، قالت لي شوفي، قالت لي راه غادي نقابلوكم مع ال prof ديال ال sport باش تشرحوا هاد القضيه، وكل واحد يقول شنو عنده. راه هي عطاتها taches اخرين وما عرفنا. انا سولت ايناس، قلت لها واش insistات عليك؟ قالت لك نوضي تجري؟ قالت لي ماما، قالت لي allez allez allez، faut courir، allez allez، faut courir. قلت لها ما عندهاش الحق تقول لها هكا qu'il faut courir. قلت لها اه c'est vrai، قلت لها بعض المرات les enfants كيزيدوا فيه ولا شنو، ولكن خاصها على الاقل تمشي تشوف، لان كنت شافت في ديك اللحظة وما خلاتهاش تجري، زادت على راسها، كون على الاقل غيكون تكون يكون زعما ما تنفخش ليه، وقع ليه هذا المشكل. ما علينا. وانا كان عندي مبطله ياسمين، غنديها ثاني للطبيب ديال العينين، ياسمين بنتي، لان قالت لي مابقيتش كنشوف السبوره مزيان وداك التخربيق. المهم لا اله الا الله محمد رسول الله، اذا كان سحرا فابطله. الله يحضر السلامه. من نهار دخلت المغرب يا ربي وما كنحملش نقول هاد الكلمه، راه c'est pas possible، c'est pas possible، j'en peux plus، vraiment j'en peux plus. الحمد لله ديتها هي الطبيب ديال العينين، l'ophtalmo. حمزة هو اللي دا ايناس، كلف ليها، لانني اختي ما غنقدرش نقسم راسي، ندي البنت هادي وندي البنت هادي. ومشيت عند l'ophtalmo، عرفتي شحال جلست؟ شي 3 سوايع وانا نتسنى في النوبة ديالي، لان هنايا اغلبية les ophtalmos دخلي وتسناي نوبتك. مشيت الاول، اش نعاود ليكم، الاول مشيت ليه في المسيره، ترى بنادم في الدروج قاعد، ما شاء الله ما شاء الله، زعما كاينه الخدمه. اللي بيخدم في مراكش يمشي اختي، ديري تقراي، ديري طبيبه ولا ديري شي حاجه، ديري طبيبه تخدمي مزيانه. الطبه هنا عامرين، فين ما مشيت بنادم جالس في الدروج كيتسنى، فين ما مشيت، اي طبيب مشيت عنده. عا لقيت سميتو، نمشي عند اختي، قلت ليها كيفاش اختي، واش هادشي بالنوب ولا شنو؟ قالت لي شوفي، مع 12 جي نقطروا لبنتك. قلت كيفاش تقطع عليها وانت مازال ما وانا نشدكم؟ شديت هذاك مع 12، قالت شديت ثاني inDrive ومشيت ل Victor Hugo، d'accord؟ Victor Hugo كاين واحد السيد تمايا كنت ديت عنده déjà ايناس. قلت علاش مشيت عنده من الاول اختي؟ علاش ما مشيتش عنده من الاول؟ ايوا مشيت تمايا، حتى هو كان السلام عليكم السلام. ايوا يا اختي مشيت ل Victor Hugo، صافي السيدة خدات المعلومات ديال ياسمين، خدات نمرتي وداكشي. بقينا كنتسناو مع الناس، تا هو عامر عامر ما شاء الله. بقينا كنتسناو نتسناو. المهم البنت بطلتها اليوم، خاصها دوز كلشي اليوم، خاصنا نشوف واش عندها نضاضر، عندها شي تخربيق حتى هي ولا ما عندهاش. ايوا au même temps راني en contact مع حمزة باش نشوف ايناس شنو عندها. ايناس لقاو عندها l'entorse ولا ما، المهم تفلعست ولا ما نعرف شنو، وقفوها 10 ايام من المدرسه، لا مدرسه لا école، خاصها vraiment الراحة تامه. وقع لها بحال كي وقع للمش، قال لك وقع لي كيف وقع لها كيف وقع للمش كومي، vraiment وقع عليها نفس داكشي، خاصها vraiment ترتاح. جات الايناس على الكانانيت، والله الا دابا خاصها ترتاح اختي 10 ايام. تواصلت معنا ديك ال prof ديال ال sport، بقى كيهضر مع حمزه. مهم ما علينا، اعتذرت. اعتذرت، ماشي مشكل. المهم غير هي باش المرة قالت لهم بعدا ما يتعاودش هذا الشيء اللي درتو، هذا c'est pas grave، ça arrive، d'accord. حنا المغاربة معروف علينا ما فيناش السم، ما فيناش السم. وكيجي يعتذر لك واحد اللي يقول لك كلمة زينه، هكا حنا دايرين، وحق الله العلي العظيم. شوفوا الشعب كله، كان نقولها لكم هكا، كنشوف من راسي، ما عرفتش يدير لك واحد يشتف عليك كنسامحو دغيا. حنا اكثر شعب عاطفي وحنين، انا وحق الله نقولها بالفم المليان. صافي، ما كون كانت شي فرنسية كره طلعاتها فوق العماريه، كره دعاتها وما دارت ليها، قسما بالله. mais bon، الله يسامح كما تنقولوا. صافي البنات، ياسمين خرجوا ليها النضاضر، خرجوا ليها des gouttes، عندها حساسية في عينيها ولا ما نغسلوا ليها des gouttes، خصني ندير لها des gouttes دابا à partir de ce soir. وياسمين ايناس عطاوها 10 ايام ديال l'arrêt، والحياة حلوه، اللهم بعدنا. ايوا يا اختي، شوفوا لي هذا الخبر هذا، بغيت نهضر عليه. شوفوا هذا الخبر هذا، هاد السيدة هذه اللي كيتفرجوا في داك باب الحاره اللي كنتو تفرجوا فيه، يعني راه كان في الجيل ديالنا وتا دوزو منه اجزاء واجزاء. هذه سميتها ام زكي في باب الحاره. هذه يا اختي صفاتها ليها الخادمة ديالها، الشغاله ديالها. راه لاي وحده قدرت تقوم باشغال البيت ديالها، اختي ها ال grade ديالك، اللي قدرت تقوم بالاشغال البيت ديالها وكافي خيرها شرها، ها البوجور ديالك. انا نقولها لكم من هنايا، c'est vrai، dans mon cas، je sais pas pourquoi، ملي جيت للمغرب عظامي طايحين عليا. شي حوايج كنت نديرهم، je me trouve انني pas capable انني نديرهم، ما عرفتش شنو وقع. mais اللي قدرت دير حويجاتها بوحدها وشغالاتها بوحدها، اختي راه احسن حاجة قد. واحد الحاجة نقولها لكم في المساعدات او الشغالات، الا من رحم ربي، كتكوني حاسه بواحد l'énergie négative، قسما بالله. انا اخر سيده عندي دابا راه باقي عندي لحد الساعة اللي عمر هضر، ولكن انايا دايرة ليها التوقيت، يعني دايرة واحد التوقيت تقريبا بحال ديال برا، ما كاينش التباتي وداك التخربيق، de 8h30 jusqu'à 15h30 و des fois avant، الخلاص par jour، tout va bien، باش السيدة تكون مرتاحة de sa part. ولكن راه متبعيني ناس اللي عندهم مساعدات، عندهم شغالات، خدامات، je sais pas اللي بغيتو تسميوها سميوها. ردوا البال ديالكم بزاف، vraiment ردوا البال. كتحسي واحد الاحساس négatif، قسما بالله ما نكذبش عليكم، كاين واحد الاحساس négatif، اشنا هو الله اعلم. ضروري داك الاحساس تيكون من الجاي، الله اعلم. Il y a des trucs que je vais dire en français parce que ma mère elle est là، d'accord؟ حيتاش تقدر تخاصم. انا قبل ما نجيب هاد المساعدة كان quelqu'un de ma famille، je l'ai fait travailler chez moi pour l'aider parce qu'il en a besoin de la personne، و je me suis dit علاش انايا جاد زعما البراني، اللهم de ma famille، c'est mieux، c'est mieux. وهذا خطا كبير درتو وما عمرني ما هضرت لكم عليه، ولكن بلي شفت هذا الخبر هذا نهضر لكم عليه. راه تصدمت صدمة عمري. S'il y avait pas les caméras en bas، s'il y avait pas les caméras que j'ai tout écouté هنا، الا كان هاد البلاصة تهضر غتقول لكم، وعندي les caméras صوت وصوره، و l'autre personne مكلخ ما عارفش هاد النقطة فيها صوت وصوره. تانا ضاربني الله، جاية للمغرب هازه الهم لعباد الله وباغا بنادم. شوفوا، y a des gens qui travaillent avec moi هادي تقريبا عامين ومن la famille ديالي، j'ai rien à dire، غير باش ما نحطوش كلشي في نفس السله. باش نقولها لكم، ماشي كلشي خايب، mais تقدروا طيحوا على des personnes sont jaloux et sont haineux. وكنت كنحس بواحد الطاقة سلبيه، يا ربي ما يمكنش على طاقة سلبيه. Alors la réponse كانوا في الكاميرا، هي اللي عطاتني la réponse. ما غنقولش لكم شنو سمعت لانني انا براسي ما بغيتش نعاود نقول داكشي، c'est pas possible. ترى اللي حن يتمحن واللي حن غزة في الله، انا نقولها لكم من الاخر، اللي حن يتمحن. جاب الله ça existe les caméras، الكاميرات هما الشاهد الصامت. شاهد صامت، احسن حاجة تختار. يا سبحان الله، شوفوا انا ربي وحق الله كيبغيني. عندكم يسحب لكم بلي كنقول لكم زعما راني je suis quelqu'un bien، عندي des fautes، عندي des erreurs، راني ماشي ملاك. انا jamais نقول لكم ملاك وانا انسانه مزيانه وقلبي ابيض وقلبي حليب. تا دوك اللي كيقولوا هاد الهضرة راه هضره خاويه. شوفوا حنا كنبقاو بشر، عندنا des côtés les méchants، عندنا des côtés les gentils، والحمد لله. ما عرفتش شنو تتشوفوا عليا، انا عارفه باش تشوفوا عليا، الاغلبيتكم كيشوفوا عليا حاجة positive، راه هذاك الشيء اللي كاين، ولكن ضروري عندنا واحد ال côté méchant، d'accord؟ غير باش نحطكم في واحد الصوره. راه ديك الهضرة اللي كيبقى يجي الواحد انا نقول بيض، انا ملاك، انا الزمر، انا ما حتى شي حاجه، انا غير بشر كنغلط كنخطا وهذه. ولكن سبحان الله، à chaque fois كيجيب لي ربي بنادم كيحطو لي قدامي، تتفضح قدامي، طال الزمن ولا قصار، تا c'est un truc de fou. الحمد لله يا ربي، حمدتك وشكرتك، وشكرا لمول الكاميرا اللي اختار. واحد الحاجة حتى هي راه كنظن راكم شفتوها فيا، الناس اللي متبعيني من قدام، راه من 2017 وانا معاكم. انا والله ما انانيه، الا كليت في الطبسيل وما نكرهش كلشي اختي ياكل معايا، وخصوصا عائلتي اللي قرب مني، ما نكرهش ناكل انا وياهم، علاش لا؟ انا هكا دايره. ولكن كاينين شي وحدين ما كيستاهلوش، ما كاينين شي وحدين انا كيسحاب لي تفكيرهم بحال تفكيري، يعني بنادم يتعاون وهذه هي الحياه، الحمد لله، يعني اللهم لك الحمد، فهمتي؟ اللهم يعني الخير موجود، اللهم لك الحمد. ولكن attention، والله كاينين بزاف ما تفكروش نفس تفكيركم، ديما قولوا لراسكم هاد الهضره، راه كاينين ما تفكروش نفس التفكير ديالكم نتوما. هادي ديروها، لا راه حكا واقيلا حتى هي، ولا لا راه حكا حتى هو هي نفس التفكير تيفكر. لا اختي، لا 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 لا، لا تيفكروش نفس التفكير ديالكم. نرجعوا للنقطة الاهم اللي هي الشغاله ولا الخدامة ولا سميتو، ردوا دائما البال، كتكون دائما واحد l'énergie positive كتكون. سبحان الله، هذيك l'énergie négative اشنا هي؟ الله اعلم، اللي عنده شي تفسير يقولها ليا. كتكون واحد la respiration dans la maison quand y a personne، فهاديك ال côté اللي قلت لكم. انا بعدا je comprends pas les gens اللي تيكونوا معاهم deux ولا trois وكيباتوا ويفوقوا معاهم. c'est pas possible، mais c'est pas possible، c'est pas، ما عرفتش. انا الحمد لله يعني دا الفيلا ديالي كبيرة كبيرة ما شاء الله، واخا ما درتش لكم فيها جوله، ما بغيتش ندير لكم فيها جوله، الله يحد الباس. حنا دابا راكم كتشوفونا كل مرة مصوره لكم واحد في ال clinique، ولكن انا ما نقدرش. قدرت مع la personne de ma famille، je me suis dit c'est pas grave، c'est pas grave de ma famille، c'est pas grave، je laisse les enfants، je peux voyager tranquille. ها voyager tranquille بصوت ساري كل وهذيك اللقطة اللي كدير العكس العكس. بنات، واحد story وقيلا ما شفتش لكم واحد الحاجة مهمة بغيت نقولها لكم. المهم نطفي هذه فيها اللوان، كتبين ليا شي لوان في البشرة ديالي. سنة نطفي باش نبان لكم مزيان اختي. voilà، كنعس في الدراري دابا. اش غنقول لكم البنات؟ بالنسبة l'école اللي فيها ولادي مؤخرا، هذيك احسن صراحه، احسن école لقيت لولادي من نهار جيت المغرب، احسن école، elle est parfaite، efficace، vraiment واعر، à part هاد l'incident ولا شنو، mais école صراحة واعره، je la conseille. يعني الناس اللي يقدروا يدخلوا لاولادهم هنايا غير يدخلوا، vraiment كيقراو مزيان، واعرين، مضبوطين، يجاوبوا، ils sont là، ils surveillent، لا كان شي harcèlement ils sont là، j'ai rien à dire à part هاد l'incident، mais franchement école واعر زوين. alors اختي، الا كنتي كتسولي على ال multivitamine في فرنسا، راه promotion زوينة في فرنسا. alors ال multivitamine شنو هو؟ هو واحد ال complément alimentaire مجموعة فيه جميع الفيتامينات، les minéraux اللي محتاجها الجسم ديالنا في ال multivitamine اليسباري. اللي مجربينه راه عارفين، راه ما شاء الله، خصوصا لهاد رمضان ننصحكم به. جوج ديال les gélules في السحور، d'accord؟ تنوضي تسحري، شوفي انت معاش كتسحري ولا اخر وجبة ليك، خدي جوج ديال les gélules ديال ال multivitamine، القرعة كتدير لك شهر. احسن multivitamine في العالم، احسن multivitamine للجسم ديالك، وخصوصا الناس اللي باغيين يضعفوا، لان هذوك les كبسولات اللي كتاخذوا، دوك الكبسولات كيعوضوا لكم كلشي ما شاء الله، كيعوضوا لكم جميع الفيتامينات اللي تحتاجوها. راه غني غني بالفيتامينات les minéraux. وما تحسوش نهائيا بالعيا. وباش نجاوبك على السؤال ديالك واش كاينه، واش باقا فيه البرومو، باقا فيه البرومو في الموقع ديال فرنسا اللي كنطاغيه لكم هنايا. الموقع ديال فرنسا كيرسل للعالم كامل، فين ما كنتي في العالم، فين ما كنتي في اوروبا، في فرنسا، فين ما كنتي توصلك la commande ديالك. هاد ال multivitamine مزيان لفقر الدم، مزيان الناس اللي كيعياو، مزيان السيدات ونساء، خاص تكون عندك غير 18 عام، من 18 عام للفوق، مفيد جدا جدا. السخفه ما كتبقاش فيك، ديك العيا انك كتمشي غير شوية كتعياي مدقدقه وعظامك طايحين عليك، ما كيبقاش هادشي، لانك كتعطي الفيتامينات le corps ديالك. راه فيه B12، B5، B6، B، عرفتي فيه بزاف ديال الفيتامينات، شحال قدي نقول لك، vitamine C، فيه المغنيسيوم، فيه كل شيء. هذا ال multivitamine هذا اللي في ال site هنايا راه عندكم promotion واعره، راه باقا كاينه حاليا، وكما قلت لكم راه ينفعكم مزيان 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 والله العلي العظيم. البنات راه une fois تاخذوا جوج الكبسولات جاوبوني على النهار ديالكم كي غيدوز. ما غدوزي مدقدقه، ما غيدوز عندك نهارك مدقدق، عيانه، كسلانه. vraiment كيعطيك واحد l'énergie، راه اصلا هو سميتو énergie boost، كيبوستيك vraiment، كيعطيك دفعه. علاش؟ كيعطيك les vitamines et les minéraux اللي ناقصين le corps ديالك. اغلبيتنا كناكلو ماكله ديالنا c'est pas équilibré. جربوا انكم تاخذوا ال multivitamine في اليوميات ديالكم، خطير، كنصحكم. ايه، وراه في فرنسا تبارك الله دايرين لكم واحد التخفيض واعر في ال site، profitez-en. القرعة راه كتدي لكم شهر، قريعه كتدي لكم شهر، d'accord؟ راه كاين برومو على شهر، على شهرين، على 4 شهور، d'accord البنات؟ تاخديه ليك، تاخديه الوالدة ديالك، vraiment ما تندميش عليه، efficace، واعر، احسن multivitamine. c'est des capsules، و les capsules هما اللي كيعطيو الاستفادة اكثر. voilà، ها le site، بصحتك وبراحتك. واحد الحاجة مهمه، بزاف ديال البنات قالوا لي بان حمزة ضعاف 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 ضعاف. حمزة راه تياخذ دائما Alice minceur، Alice minceur. ما كاينش هنايا باش نوريه لكم، عندي كاع les produits sauf Alice minceur. تصوروا كلهم عندي هنايا موجودين هنايا. عندي حتى واحد le produit تاع النعاس، راه دخل المغرب وتقاضى، راه كاين disponible في فرنسا. هذا الناس اللي ما كيقدروش ينعسوا، هذا الميلاتونين واعر واعر، حتى هو راه كاين في ال site ديال فرنسا. اللي عنده مشكل في النعاس، هذا خطير قوي جدا، هذا تشربيه نص ساعة KO، d'accord البنات؟ alors بالنسبة لل multivitamine راه زوين ترافقوه مع Alice minceur. كتاخدي des vitamines، لانك ملي كتاخدي Alice minceur قلبك كيتنفخ، ما كتبقايش تاكلي. والله اللي بغات تضعف، قسما بالله البنات، Alice minceur كل ما تبقاو تشوفوني كاع نهضر عليه، شوف شحال من عام وانا كنهضر عليه. Alice minceur اللي بغات تضعف تاخدو بعينيها مغمضين. البنات Alice minceur ومن لا يعرفوه، ال best-seller. دخلوا غير ال site ديال فرنسا، نخلي لكم لين نعاود نخلي لكم هنايا، وشوفوا les avis ديال الناس، ها اللي نقصت 20 كيلو، اللي نقصت 30 كيلو، ها اللي قاد ليها السكر. راه c'est un miracle Alice minceur. ما تنهضرش لكم عليه بزاف لانه دار بلاصتو في السوق، الناس تيتقداو بدون ما نهضر عليه. لاحظتوا ما كنهضرش لكم على ها تاخدي هاد، ما بقيتش نهضر لكم عليه لانه كيتباع راسو، صافي دار بلاصتو في السوق. vraiment ال stock كيدخل كيمشي، كيدخل كيمشي. mais البنات اللي بغات تضعف في رمضان راه فرصة جيدة انك تضعفي، عندك راه فرصة جيدة انك تضعفي. بالعكس تقدري تاخدي Alice minceur وتقدري تاخدي les vitamines، les multivitamines اصاحبتي، les multivitamines تاخديهم en même temps que Alice minceur، d'accord؟ بحال Alice minceur تاخدي جوج عند الفطور وجوج عند السحور، وال multivitamines تاخدي غير جوج عند السحور، ويا سلام اختي على le corps ديالك كي غيولي. راه احسن complément alimentaire في انقاص الوزن هو Alice minceur بدون منازع. ودخلوا كما قلت لكم قراو غير les avis وتشوفوا الناس 20 30 كيلو، راه ما شاء الله الرحمن الرحيم، ما شاء الله الرحمن الرحيم. وفي هذا رمضان ان شاء الله اللي جاي راه احسن حاجه، احسن زعما فرصة انكم تنقصوا بها الوزن هو رمضان، d'accord؟ تاخذوا Alice minceur. غندير لكم ان شاء الله برومو الشهر الجاي، ان شاء الله الشهر الجاي ندير لكم برومو، عرفتش امتى la date اللي تكون بلي يكون stock. ندير لكم برومو لا في Alice minceur لا ال multivitamine، حتى نتوما الناس ديال المغرب حتى الناس ديال فرنسا تكون عندكم ان شاء الله برومو. قسما بالله les yeux fermés، complément alimentaire efficace، naturel، produit de laboratoire. شنو نقول لكم، تيحرق لكم الدهون، كيسد لكم الشهيه. ولكن تبعي تبعي، c'est un traitement، ماشي يوم يومين 3 ايام غتقولي صافي نقصت ما عرفت شنو. لا، تبعي، c'est un traitement وتشوفي. ايوا يا اختي، بالنسبة للطريقة ديال الاخذ ديال Aluce Minceur، دابا ما كاينش رمضان، d'accord؟ الطريقة ديال الاخذ ديالو ساهله، كتاخدي جات وسط الفطور وجات وسط الغدا. هو كيتخاد الوسط، ما تيتخادش ساعة ولا ساعتين قبل، وديك الهضرة خاوية ما كاينش. الوحيد اللي كيتخاد وسط الماكلة لانه كيخدم الخدمة ديالو وسط هذيك الماكله، d'accord البنات؟ النهار الثاني، دابا ما كاين لا رمضان كما قلت لكم لا والو، كتفطري معطلة فقط، ما ديري لا ريجيم لا رياضة لا حتى شي حاجه. بهاد الطريقة غير تبعي ونتحداكي ما تنقصيش، واخا تكوني من النوع اللي ما كتنقصي حتى غرام، واخا تكوني من النوع اللي كتستاغني، فهمتيني؟ ما كنهضرش على Aluce Minceur، شنو عمقيش هضرت عليه مع مده طويلة جدا، انه ال best-seller et se vend tout seul. ولكن الناس اللي ما عارفينش ولا اللي تزادوا عندي جداد، هاني تنقول لكم اللي بغات تنقص، Aluce Minceur ممكن تاخذوه في فرنسا، كيتباع العالم كامل، ممكن تاخذوه في المغرب، ممكن تجيو عندنا البوتيكات، راه متوفر في البوتيكات. بصحتكم وبراحتكم. وندوزو البنات اللي كيسولوني على البوتيكات. البوتيكات ديالي مفتوحين يوميا ب3، d'accord؟ مفتوحين يوميا ب3. مابقيتش صورت لكم فيهم مؤخرا لان عندي شلا خدمة في ال télétravail من الدار النهار كامل، يعني c'est vrai je partage pas tout heureusement، mais راه البوتيكات ديالي مفتوحين يوميا، دايرة لكم des promos تما. و déjà الا جيتو عندنا البوتيكات كتاخذوا les produits en promo، d'accord؟ الا جيتو حتى للبوتيكات bien sûr، سواء في قلعه السراغنه او مراكش. ديما الناس كيسولوني فين في قلعه السراغنه. عندي جوج ديال البوتيكات، واحد في العرصه فين كاينين البوتيكات تمايا، وكاين عندي واحد في ايمليل، هذيك البلاصة قالوا لي كيسميوها الزنقة الضويقه، هادشي اللي قالوا لي عليها، en face مع دار البوهالي. انا صراحة ما عرفتش كيفاش نشرحها تمايا، راه المهم في ايمليل، d'accord البنات؟ voilà، البوتيكات تما راه مشيتو عندنا راه كتاخذوا كاع les produits en promotion، ولكن خصكم تجيو عندنا حتى ال boutique، sinon en ligne ان شاء الله الشهر الجاي.